السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم أجد فهم الكوميرس. إذا الفيديو الثالث اللي كيخص الموديل ديال البيمو اي فينونسمون ان انترناسيونال. بالنسبة للناس اللي كيبغاو يتيليشارجيو هاد الموديل، غادي نخليكم اللين ديال المدونة ديالي، غادي تدخلوا فيها وتسووا فيها كاع الفيديوهات وكاع لي موديل واي حاجة كتهمكم غتلقاوها في المدونة. تبي نشكر الناس اللي داروا اشتراك على القناة وتابعوني في الخاص وفي مواقع التواصل الاجتماعي، الواتساب، في الفيسبوك، تويتر والانستغرام، وعلى قناتي على الفيسبوك اجد فهم الكوميرس. دائما غادي نشوفوا الفيديو الثالث ومع شابيتر الثالث اللي هو لي ريسك دو بيمو على الانترناسيونال. لي ريسك اللي كيكونوا في الاداء في الانترناسيونال. عندنا دو ريسك، عندنا ريسك الفوندور وريسك لاشتور. بالنسبة لريسك للإكسبلوطاتور يعني اللي هو الفوندور، عندنا ريسك كوميرسيال بوليتيك دو شونج. غادي نبداو بريسك كوميرسيال. لوريجين ديالو incapacité de l'importateur de payer, refuse de payer. Conséquence, risque de perte de la valeur exportée, créance. كونفرتر كيفاش نكونفيرتي على هاد الريسك كوميرسيال. عندنا لاسيرونس، عندنا اكسترناليزاسيون دي ريسك غادي نشوفوها، عندنا الكريدي ايريفوكابل اللي كنا قلناه ما كتعايناش حتى تفوت هذيك لا دات دو فاليديتي. بالنسبه للبوليتيك، بروبليم بوليتيك دون لو بي دو لامبورتاتور، مشكل اذا شي مشكل سياسي في البلد ديال هذاك لامبورتاتور بحال الحرب لا غير، شي افا كاتاستروف الى اخره. الكونسيكونس ريسك دو بيرت دو لا كريونس انفير لامبورتاتور. الكونفرتور عندنا كوفرتور، عندنا اسيرونس، اكسترناليزاسيون دي ريسك هي كريدي ايريفوكابل اي كونفيرمي. بالنسبه لريسك دو شونج، ايفوليسيون ديفافورابل دي طو دو شونج كينزل. اذا dévalorisation de la créance, dévalorisation de la créance, marché à terme, paiement en monnaie nationale. بالنسبة للكوفيرتور. دابا غادي ندوزو لي ريسك لي على l'importateur اللي هو لاشتور، تا هما نفس لي ريسك. l'origine ديال الريسك كوميرسيال incapacité de l'exploitateur à livrer en raison de problèmes techniques et financement. conséquence perte de l'avance sur la marchandise. كيفاش نغطي هاد الريسك؟ عندنا اسيرونس، عندنا غارانتي بانكير. بالنسبه للريسك بوليتيك، اوريجين بروبليم بوليتيك لي او بي دو ليكسبلوطاتور، هي لا غير الى اخره. كونسيكونس النتائج ريسك دو بيرت دو لا كريونس انفير لامبورتاتور. لاسيرونس غارانتي ا بروميير دوموند. هادي غادي نشرحها من بعد. هادو كيفاش نغطيو هاد الريسك. دابا ندوزو بالنسبة للريسك دو شونج عند لاشتور. عندنا اوريجين فلوكتياسيون دي فارابل دي طو دو شونج، diminution de la valeur de l'avance, remboursement par la monnaie nationale. دونك هاد الجول خاصو يتحفظ هو وهذا. يقدر يسولكم سؤال quels sont les risques liés à l'importateur et l'exportateur. Comment convertir cet risque. ندوزو دابا الاكسترناليزاسيون دي ريسك. اكسترناليزاسيون دي ريسك كما قلنا هنا كتكون في هاد الحالة هادي ملي كيكون الريسك عند فوندور تيديرها، خاصة في ريسك كوميرسيال و ريسك بوليتيك. دونك شنو هي هاد externalisation des risques. Si la délégation des risques à une société de financement spécialisée à travers le forfaiting ou le factoring. هي كنفوضوا هذاك الريسك لواحد الشركة مالية مختصة، إما سميتها forfaiting ولا factoring. أشنو هي forfaiting؟ C'est une technique qui permet à l'exploitateur de vendre ou discompter la créance à un établissement financement spécialisé appelé forfaiteur. Ce dernier يعني هاد الشركة هادي
ce dernier verser la somme de la créance à forfait de l'exploitateur et procède à son règlement sur l'acheteur à l'échéance. كتعني هاد الشيء اللي كاش دير كتحط الفلوس ديال هاديك مثلا هذاك ليطر دو شونج ولا هذاك الشيك في الحساب ديال الفوندور وكتابع هي كتسنى حتى يوصل ليشيونس وكتاخد الفلوس من عند لاشتور بحال هي كتابع دوك سميتهم تتابع الاجراءات حتى توصل ليشيونس وهي كتخلص الفوندور اللي هو محتاج الفلوس ولكن ضروري تتاخد مقابل. بالنسبة للفاكتورين سيتين تكنيك دو فينانسمون دو recouvrement des créances de l'exploitateur par un établissement spécialisé appelé factoring ou un factureur. هي واحد سوسيتي كترجع هذاك الدين للفوندور. Le facteur se charge de recouvrir les créances et d'accorder des avances à l'exploitateur sur la base de la traite et reçoit en contrepartie les commissions et l'argent. هي هاد الفاكتورين كدير كترجع الفلوس كتعطي الفوندور واحد افونس مثلا كيتسال هو مثلا شي 10,000 درهم كتعطيه مثلا 5,000 درهم ولا اخره وملي وكتمشي هي داعس مع هذاك لاشتور كتمشي تتولي من لاشتور تمشي تشد معاه الاجراءات حتى يخلصها ولا ما يخلصهاش. المهم هذاك الفوندور ياخد داك الافونس اللي اتفقوا عليه وتبيع عليها ديك مثلا داك الكريونس هي كتبقى تعاود تنزل مع هذاك لاشتور يخلصها بحال كيفوض ليها تخاول مع هذاك لاشتور وفي المقابل تاخد كوميسيون او اجيون. دابا ندوزو لا غارونتي على بروميير دوموند. اش كتعني هاد لا غارونتي ا بروميير دوموند اللي استعملنا هناها باش غطينا بها هاد الريسك بوليتيك عند لاشتور. La garantie à première demande est une garantie bancaire irrévocable qui mise par la banque de l'exploitant en faveur de l'importateur. هي واحد غارونتي بانكير irrévocable يعني ما كتحيدش حتى تسالي داك دات دو فاليديتي كتعطيها لا بنك ديال الفوندور لصالح l'acheteur. L'importateur est payé et remboursé des constatations que le vendeur ne s'est pas acquitté de ses obligations contractuelles. Cette garantie joue le rôle de crédit documentaire pour l'acheteur. هذه كتلعب الدور ديال الكريدي دوكيمونتير بالنسبة للاشتور بحال هي كتحمي الاشتور تضمن ليه بانه داك الفوندور غادي يصيفط ليه لي دوكيمون. تيكون هذا الموديل سهله غادي نبقاو نلوحو فيه مثلا شي اكزرسيس وشي ابليكاسيون و ابار نشوفو الامتحانات اخرين. ميرسي بور فوتر اتونسيون. ما تنساش دير اشتراك على القناه دير جيم الفيديو باش يوصل لصحابك وتبارطاجي في مواقع التواصل الاجتماعي وتفعل زر الجرس. الى اللقاء.